السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا مزيان. الطريقة الوحيدة باش تصاوبوا ال gloss الا تجرح لكم، غادي نخليكم مع الطريقة. غادي يبان بحال ملي ما تجرحش كاع نهائيا. هذه هي الطريقة الوحيدة، ما ديروا ليه لا vernis ولا حتى شي حاجة. هذا كضربوه بالكواي، وهذا ماسيه بلاستيك كيتسخن بالكواي، تبقاو تعمروا به. هذه هي الطريقة الوحيدة باش ما غاديش يبان لكم ال défaut كاع نهائيا، ما يبانش كاع المجروح، حيت بزاف د الناس كيسولوا كيفاش كديروا الطريقة باش كتصاوبوا. جبت لكم الفيديو، ونتمنى ديروا لينا j'aime وتشجعونا. كنجيبوا لكم الصالونات المغربية، كنديروا لكم دريسينغات، كنديروا لكم الكوزينات. صراحة كاينين عندي الناس الله يعمر لهم الدار كيشجعونا وكيديروا التعليق زوينة. هادشي اللي كيخليني نتشجع باش نجيب لكم ديما الافكار الجديدة، خصوصا في الصالون المغربي. الصالون المغربي راه غني على التعريف. وتبارك الله عليكم كاملين، وشكرا لكم بزاف على ال support ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم. والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.